إخواني المغاربة وإخواني العرب، معكم بوبا موسى. بالنسبة لقناة يوتيوب، اليوم عاد قدر الله باش نفتحوها، والمحتوى ديال هذه القناة إن شاء الله سيكون عبارة عن أفلام قصيرة وتكون إن شاء الله تنال الإعجاب ديالكم، وتكون إن شاء الله الأفلام الوثائقية كذلك مستقبلا، وتكون إن شاء الله خرجت خارج أرض الوطن، يعني عبارة عن سفر وفيديوهات وثائقية أو أفلام وثائقية إن شاء الله في دول أجنبية. وإن شاء الله بالنسبة للقناة ديالنا يلاه جديدة، وهذا فيديو تعريفي للقناة. وبالنسبة للناس اللي داروا معنا اشتراك، إن شاء الله ما تقنطوش، لأن هذا الفيديو هذا هو اللي كاين دابا محطوط، يعني مازال ما بديناش الافلام القصيره، ولكن نتوما ما عليكم الا ديروا مشاركات وتفعيل الجرس. وبالنسبه للمغاربه والجزائريين التوانسه، ديروا abonner وفعلوا زر الجرس باش النهار اللي نبداو الافلام ان شاء الله يخرج لكم الجديد. وبالنسبه للمحتوى ان شاء الله، les objectifs ديال القناه ديالنا وديال هادشي اللي بغينا نديرو ان شاء الله، هو باش نجعلو المحتوى ديالنا ان شاء الله في خدمة الفقراء والمساكين. واقسم بالله العلي العظيم على ما اقول شهيد، الى ان شاء الله عاونتوني ووصلتونا الشهرة ان شاء الله، باش تقدر تكون عندنا القوة باش نقدروا نحطو مشاريع فوق يعني في الواقع، على ارض الواقع ان شاء الله، باش نقدروا نعاونوا المحتاجين ونعاونوا الفقراء ونعاونوا الابناء ديال الجهه ديالنا والابناء ديال الوطن ديالنا والابناء ديال الوطن العربي جميعا ان شاء الله. وما عليكم نتوما غير تدعموا المحتوى ديالنا بالمشاركات وباللايكات وتفعلوا زر الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد. وغادي يكونوا معنا ان شاء الله بنات واولاد ان شاء الله، باش نديروا افلام قصيره وتكون افلام رائعه ان شاء الله في المتناول، وكون رسالات، يعني رساله هادفه ان شاء الله، وفيها منفعه للجميع ان شاء الله. معكم بوغا موسى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.